عسلامة عسلامة ومرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم عقار غاية في الروعة، فيلا biothermique، حاجة روعة ممتازة ياسر. الفيلا نتاعنا مبنية على مساحة 485 متر مربع، والمساحة المغطاة 325 متر مربع. فيها مسبح، حديقة كبيرة، 4 غرف نوم، صالون زادة واسعة وكبيرة ما شاء الله. الفيلا نتاعنا موجودة تحديدا في بلاصة تسمى سيدي حماد في حمامات Sud، quartier مزيان كله فيلات كبار لهنا. تبعد تقريبا زادة 7 دقائق، 3 دقائق زادة على l'accès l'autoroute، بلاصة accessible وقريبة لكل شيء. تابعوني في الفيديو من الاول حتى للاخر باش تعرفوا على اكثر تفاصيل ونعطيكم السعر. مرحبا بكم. عسلامة ومرحبا بكم مرة أخرى. كما قلت لكم احنا تو موجودين في بلاصة تسمى سيدي حماد في حمامات Sud، بلاصة accessible للبلايص مع تقريبا كل شيء، les commodités الكل قراب لهنا. ياسمين الحمامات حكاية 7 دقائق، l'accès l'autoroute حكاية 5 دقائق. بلاصة مزيانة برشا، حتى ال quartier هذايا فيها كله فيلات كبار لهنا. كيما تراو عندنا لهنا 4 فيلات تباعوا ما شاء الله facilement، يعني فيسع فيسع تباعوا. بقات هذه الاخرانية مازالت كي حضرت، مازالت تحت مطرقتها كيما يقولوا. عندنا باش نلقاو لهنا عندنا façade ياسر مشرق ومزيان برشا مع اللي في ال LED هذايا في الحيط، مع الجرافيتي، الالوان هذوما متناسقين برشا ومزيانين برشا، حاجة très moderne. باش نلقاو علينا اليمين لهنا l'abri de voiture، مدخل السيارة من لهنا. باش نلقاو لهنا المدخل الرئيسي نتاع الفيلا نتاعنا ما شاء الله على الاضواء اللي خاصة في الوقت هذا مع وقت المغرب، مزيانه برشا. l'avantage نتاع الفيلا نتاعنا اللي جاية فيلا شرقية، يعني البحر باش يكون من الاتجاه هذا وتغرب الشمس من هنا، يعني حاجة مزيانه. كيف كيف زاد الاشكالية خاصة في حمامات في ال période هذه الماء والضوء. بالنسبة للفيلا هذه ماها ضوءها، حتى زاد كل شيء موجود فيها، يعني ماهيش ناقصها حتى شيء. الماء، الضوء والتليفون زاد موجود. ندخلوا مع بعضنا نعملوا طلة لداخل ما شاء الله. دوما ندخلوا باش تعرضنا يعني façade ياسر مزيانه، architecture très moderne، حاجة روعه مع الاضواء هذه الليلية، تعطي منظر اخر. فيلا يعني فيها روح، فيها مزيانه برشا. نلقاو جرده كبيرة وواسعه، jardin gazonné كبيرة وواسعه. نلقاو في الوسط هنا marche piétonne مع الاضواء هذه اللي على اليمين وعلى اليسار ما شاء الله روعه. على يدنا اليمين لهنا باش نلقاو مدخل السيارة porte coulissante بال moteur نتاعها، يعني تهزلنا حتى زوز 3 كراهب تهز بالمرتاح. عندنا زاده مع ال clôture des plantes décoratives مع الحجر هذا مزيان برشا. شوفوا الفيلا من ال point de vue هذه روعه ما شاء الله، كلها des baies vitrées كبار، يعني يدخل لنا برشا برشا ضوء طبيعي للفيلا وعاطي façade ياسر مزيان. باش نلقاو لهنا على يدنا اليسار باش نلقاو لهنا coin cuisine extérieure، يعني حاجة نسحقوها برشا خاصة في الصيف، cuisine extérieure. ومعاها وعندنا لهنا douche extérieure، douche يعني مش ناقصو حتى شيء، لا lavabo toilette، ال douche لهنا، يعني متبعين اقل تفاصيل قارينهم حسابهم. نلقاو لهنا مسبح روعه، شفت عليه ال piscine هذايا مع ال cascade اللي هابط من الفوق، عاطي منظر ياسر حلو مزيان. برضو الشلال هابط من فوق، حتى حس الماء حاجة très calmante، يعني حاجة ترتاح الاعصاب ومرتاح برشا في روحك في الفيلا. نرجعوا مع بعضنا من ال point de vue هذه الفيلا روعه خاصة من الشيره هذيا ما شاء الله. نلقاو لهنا local technique نتاع ال piscine. بالنسبة لل piscine حتى في ال architecture، يعني حطينا ال piscine علينا اليمين تويكا باش نستغلوا l'espace هذايا، نستغلوه في القعدات العائلية في الصيف، حاجات هكا مزيانه. حتى les plantes في البلايص الكل عندنا les plantes، يعني يعطينا l'ambiance تاع بالي و les côtés هذوك. عندنا en face غاديكا. عندنا كل بيت صغيرة نتاع ال chaudière، tout ce qui est technique في الفيلا باش نلقاوه غاديكا. الفيلا نتاعنا l'avantage نتاعها زاد اللي هي ما فيها jumelage، يعني فيلا isolée كيما تراو، حاجة isolée مش لاقصة حتى شيء. نلقاو لهنا عندنا تيراس زاد واسع مغطي لهنا. ندخلوا تو مع بعضنا نكتشفوا الفيلا من الداخل. نلقاو عندنا porte d'entrée principale ما شاء الله روعة، كله في en bois، porte à pivot، يعني ياسر مفخم ومزيان. ندخلوا مع بعضنا باش نلقاو رواحنا في الصالون كبيرة واسعة مشرها، حاجة روعة. حتى ال fond plafond يعني مخدوم staff، مخدوم بطريقة ممتازة. نرجعوا بعضنا عندنا baie vitrée كبير لهنا. نرجع يعني الصالون ما شاء الله فما تقريبا 100 متر مربع كامل الصالة هذه. صالون forme L، نجم تهز لك حتى trois salons، نجم تهز لك double salon وبيت فطور نعطي من ال côté هذيك ولا من ال côté هذه. نوزن من ال point de vue هذه روعة ما شاء الله، يعني صالة واحدة فيها trois baies vitrées. عندنا لهنا jardin d'hiver، جردة صغيرة لداخل، décoratif، منظر مزيان. تعداو تو مع بعضنا باش نلقاو على يدنا اليسار المطبخ، cuisine bien équipée، حاجة ممتازة، cuisine moderne مع l'effet bois، زي مخدوم ب l'effet bois، عاطي منظر مزيان. مش ديما تلقى الفيلات هكايا. عندنا لهنا بلاصة فريجيدير باش تلقاها لهنا. عندنا لهنا ال micro-ondes وال four وال plaque وال l'autre راهم باش يكونوا، انا سالت معناتها ال propriétaire قال لي اللي باش يكونوا موجودين في الفيلا، معناتها اللي باش يشري باش يلقاهم الكل موجودين، juste ما حبش يركبهم على ال garantie باش ما يطيحش على ال client. هذا اللي فسره لي وصلته لكم. اما راهم باش تلقاها équipée بكل شيء، مش ناقصه حتى شيء. باش نلقاو زاد بلاصة lave-vaisselle وماكينه الصابون، كل شيء موجود. عندنا زاد لهنا baie vitrée في اطلالة مزيانه، خرجنا على ال jardin وال piscine، يعني ال façade نتاعها الكل جاي على برا. خرجوا معايا. نتعداو تو باش نلقاو لهنا في ال rez-de-chaussée، احنا مازلنا تو في ال rez-de-chaussée. باش نلقاو لهنا salle d'eau، salle d'eau حاجة روعه simple مزيانه، revêtement en في ال marron ولا في الكريم، حاجة هكا، douche à l'italienne. نلقاو لهنا تواليت، عندنا غاديك ال vasque، ال miroir بالطبيعة، دوش واسعة مرتاحة، يعني دوش تنجم تقول salle d'eau pour les invités، salle d'eau تستحقوها ديما في ال rez-de-chaussée. نتعداو بعد نلقاو عندنا chambre في ال rez-de-chaussée زادا، chambre كبيرة واسعة فيها زادا les dressings privés نتاعها، dressing كبير على كبر الحيط. أنا ديما نقراو حساب، ديما فما مرا كبيرة راجل كبير ديما تلقاه في ال rez-de-chaussée ما يحبش الدروج، نقراو حسابه. حتى عندك ضيوف يعني تنجم واحد يستضيفهم في البيت اللوطانية من غير ما يطلع لل bloc de nuit اللي هو حاجة privée. نتعداو تو من بعضنا باش نطلعو لل premier étage. نلقاو عندنا لهنا escalier مزيان برشا، فرش خاصة في الزوز الخامات هذوما عاطين منظر مزيان برشا مع aluminium en noir مخدوم، دروج ياسر مرتاح. نتعداو نلقاو رواحنا في ال premier étage ولا في الطابق الاول. نرجع في les couloirs يعني واسعين. باش نلقاو علينا اليمين لهنا salle d'eau، عندنا لهنا salle d'eau كبيرة زادة revêtement marron، ال vasque مش ناقصها حتى شيء. نتعداو باش نلقاو لهنا en face chambre. يعني في ال premier étage عندنا لهنا salle d'eau، عندنا en total deux chambres suite une salle d'eau، يعني ال suite نتاعها عندها salle d'eau privée نتاعها، و les deux chambres الاخرين عندهم salle d'eau en commun. نلقى رواحنا في بيت واسعة زادة كبيرة، حتى البيوت لاحظت يعني البيوت الكل واسعين ما شاء الله كبار. عندنا لهنا dressing زادة كبير. عندنا خاصة ناخذ أكثر حاجة أنا شفت عليها الفيلا دي اللي التراس نتاعها ياسر كبير مع vue dégagée، يعني vue ما شاء الله dégagée لهنا. خاصة نقرب لكم شوية، عندنا شوية vue mer غير تو في العشية presque احنا قريب المغرب، اما راهي vue mer واضحة بالكدا بالكدا على ال côté هذيا الكل. خاصة ال vue باش تقعد معناتها pour le moment dégagée هكا. شوفوا كبر التراس، يعني تراس كبير واسع فيه ال bois ذا décoration bois، برشا في décoration ما شاء الله. أو نرجعو نتعداو، مازالت عندنا chambre une suite. نتعداو تويك ال deuxième chambre، كيف كيف زاد نفس l'orientation تاع ال chambre الاخرى، presque زاد نفس الكبر واسعة. كل chambre عندها dressing نتاعها privé وحدها، وطلعنا على نفس التراس، يعني تراس ما شاء الله. التراس مازال التراس، يعني طلعنا على trois chambres ال terrasse هذا الكل، نجم حتى يعني صغار حتى ينجموا حتى يكوروا فيه لهنا. نتعداو مع بعضنا لآخر حاجة اللي هي suite parentale، اللي هو الجناح الرئيسي يعني في الفيلا نتاعنا، هي أكبر chambre فيهم. شوفوا كبر معناتها كبر البيت ما شاء الله، مع staff هابط هكايا على ال tête de lit. كيف كيف طلعنا على نفس التراس. عندنا لهنا في ال couloir واليمين واليسار نلقاو دريسينغات نتاعنا، تفرجوا معايا. جهزنا لل salle d'eau نتاع ال suite، يعني هذه salle d'eau هذه privée لل suite وحدها، suite parentale. باش نلقاو salle d'eau كبيرة زادة، douche à l'italienne، عندنا ال vasque miroir toilette، كيف كيف زادة revêtement en marron. بالنسبة لل qualité اللي مخدومة بها الفيلا كل شيء de qualité noble، يعني des matières nobles، حاجات روعة مش ناقصة حتى شيء، finition مزيانة. وهكا نكونوا كملنا مع بعضنا، استكشفنا الفيلا ذي. لأكثر معلومات نجموا تتصلوا بينا، نخلي النوامر في صندوق الوصف، ومرحبا بكم.